التعارف. ما اسمك؟ اسمي غسان. ما اسم والدك؟ اسم والدي ياسين. أين تسكن؟ أسكن في بشاور. ما هو عنوانك؟ شارع المحطة، عمارة المحمد، الطابق الثاني. كم عمرك؟ عمري 20 سنة. ما هي جنسيتك؟ أنا باكستاني. ما دينك؟ أنا مسلم. ما هي مهنتك؟ أنا تلميذ. أقدم لك صديقي حسن. أحب أن تقابل صديقا لي. منذ متى وأنت هنا؟ أنا هنا منذ أسبوع. هل هذه أول زيارة لك؟ لا، أتيت في السنة الماضية أيضا. هل أنت مبسوط هنا؟ نعم، هذه المدينة تعجبني جدا. هل أنت لوحدك؟ لا، أنا مع زوجتي. من أين أتيت؟ أتيت من كراتشي. لماذا أتيت هنا؟ أتيت هنا لشغل. هل تعرفني؟ نعم، أنا أعرفك. هل تتذكر اسمي؟ أظن أن اسمك حسان، أليس كذلك؟ لا، اسمي غسان. آسف يا غسان، نسيت اسمك. في الواقع رأيتك بعد مدة طويلة. ولم أتذكر الاسم جيدا، لكني أتذكر اسمك. اسمك محمد، أليس كذلك؟ هذا صحيح. كيف شقتك الجديدة؟ هذه شقة مناسبة. في أي طابق تسكن؟ أسكن في الطابق الثاني. هل أنت متزوج؟ نعم، أنا متزوج. هل عندك أولاد؟ نعم، عندي 3 أولاد. ابنان وبنت. كم عمر الولد الأكبر؟ عمره 10 سنوات. كم عمر الولد الأصغر؟ عمره 4 سنوات.
كم عمر البنت؟ عمرها 7 سنوات. أين يدرس أولادك؟ إنهم يدرسون في مدرسة إسلامية. أين يلعب أولادك؟ هذه مشكلة. أنا لا أحب أن يلعب الأولاد في الشارع. هناك حركة شديدة للمرور في الشارع. هذا أمر خطر. أنا أفضل أن يلعب أولادي في ميدان. أستأذنك الآن. أرجو أن أراك قريبا إن شاء الله. رافقتك السلامة.